إياك أن تظن أن الله تعالى سينساك أو أن الله تعالى سيتخلى عنك. اعلم يقينا بأنك إن كانت الآخرة همك فإن الله تعالى سيأتيك بدنياك وبرزقك إليك. وقد ذكر الإمام ابن القيم الجوزية رحمه الله حديثا للنبي عليه الصلاة والسلام يفرق فيه بين من يكون سعيدا وبين من لا يكون سعيدا. قال: من كانت الآخرة همه، هذا هو السعيد الذي يعمل للآخرة، يهيئ لها أسبابها، يعمل الصالحات، يؤدي الواجبات، يقوم بالعبادات، يصلح قلبه، ينقي سريرته، يمتن علاقته مع إخوانه. هذا الذي يعيش السعادة على الحقيقة. هي القناعة فالزمها تكن ملكا لو لم يكن لك إلا راحة البدن. فقل لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن؟ ماذا أخذ من الدنيا؟ ما أخذ شيئا. قال: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له